ازيكم جميعا، انا مروه سامي مهتمه بالرسم وتعليمه. النهارده هنتعلم ازاي نعمل فرشه ستامب او اسطمبه. نقدر نعمل اي شكل احنا حابينه نرسمه ونحوله لفرشه زي ما انتوا شايفين قدامكم. وان شاء الله هسيب لكم في الديسكريبشن فرشه انا عاملاها، جربوها وقولوا لي رايكم فيها ايه. برنامج بروكريت دي حاجه من المميزات اللي فيه انك تقدري تعملي اي فرشه انت عايزاها باي شكل. المره اللي فاتت عملنا فرشه ليها تكستشر، النهارده هنعمل فرشه اسطمبه او ستامب. زي ما انتم شايفين دي اشكال كتير انا عملتها. بنبدا ازاي؟ اول حاجه بنفتح الجاليري وبنبدا اهم حاجه تبقى البيج بتاعتنا او الفايل بتاعنا شكله مربع، شكل سكوير. ممكن نجيب الفايل من الديفولت عادي سكوير، وبعد كده بنختار لون اسود، اهم حاجه يكون لون اسود، وبنختار اي فرشه احنا حابينها، مش مهم الفرشه نوعها ايه. وبنرسم الشكل اللي احنا عايزين يبقى هو الشيب بتاعنا او الاسطمبه بتاعتنا او الستامب بتاعنا اللي هنقدر نعمله بعد كده زي ما احنا عايزين. فانا هنا برسم شكل ورقتين شجر عادي جدا وببدا اظبطهم. فانا اخترت فرشه بايخه شويه بس مش مشكله، هي نفس الفكره باي فرشه باي حاجه. فكره ان يكون لون اسود، اهم حاجه يكون اللون اللي انتي مختاراه اسود. هنعرف كمان شويه ليه. بس بعد ما بظبط الشيب بتاعي ممكن اعمل اي شكل انا عايزاه، مش لازم الشكل ده، اكيد اي شكل انتي حباه. وبعد كده بنبدا هنا بظبط بس الشيب بالليكويفاي تول، بظبط ورق الشجر، بظبط الفرع. بعد ما بنخلص الشكل بتاعنا بنسيبه عادي جدا على الجاليري. سيف عادي، بس هنا بوسطن الرسمة عشان تبقى مظبوطة، وبسيبه عادي جدا JPEG في الجاليري بتاعنا. بعد ما بيتسيف بروح على البراش لايبراري، بفتح الفرش في فوق خالص جنب كلمة براش لايبراري في علامة بلس، أنا بدوس عليها بيفتح لي براش جديدة خالص. فوق خالص في كلمة براش لايبراري بعريضة كده، في جنبها علامة بلس، بدوس على البلس ده هيفتح لي الفرشة جديدة خالص رو ما فيهاش اي حاجة. وهنا الدروينج باد بجرب الشغل بتاعي. على الشمال في حاجات، في ستروك باس ستابلايزيشن تابر، انا باجي بختار شيب، واول ما بفتح كلمة شيب بلاقي شكل الشيب سورس او الدورية دي، وفي فوق جنبها edit بفتحه. وبعدين بشوفي على فوق على اليمين في كلمة import، بدوس على import وimport فوتو، بنزل الصورة اللي انا لسه مسيباها حالا، اللي انا لسه رسمها. هنا في ابيض واسود، انا هدوس بصوابعي الاتنين عشان احولها بالشكل ده. اما بدوس بصوابعي الاتنين الاسود بيتحول ابيض والابيض بيتحول اسود. ايه الفكرة؟ ان اللون الابيض اللي موجود في المربع ده هو ده الفرشة بتاعتنا، هو ده اللي هيبقى فيه لون. فهنا دي تبقى فرشة تانية خالص لو سبتها كده، فبدوس على بصوابعي الاتنين عشان احول الابيض لاسود. فكده بقت الفرشة عندنا جاهزة، بس شكلها مش مظبوط، مش ستامب، لان هي كلها قريبة من بعض. فبطلع فوق خالص على اليمين عند ستروك باث، وبس بفتح السبيسنج، بخليه بزوده يعني عشان يبقى الرسمة بعيدة عن بعض. زي ما انتم شايفين بدأت تظهر، بس هي منظمة قوي، فانا النظام ده مش عاجبني، عايزاهم يبقوا منعكشين اكتر. فهرجع تاني على كلمة شيب، وفوق تحت شيب في سكاتر وروتيشن، هلعب في السكاتر هتلاقيهم اتنعكشوا. وكاونت ده اللي هو بيزود العدد بتاعهم، انا مش عايزه العب في الكاونت بتاعهم، انا بس عايزه اخليهم منعكشين شويه. فلعبت زودت في السكاترينج والروتيشن. بس زي ما انتم شايفين انا كده الصوره تمام عجباني، ما فيهاش اي مشكله. هرجع تاني للستروك باس وهزود السبيسنج عشان يبقوا ابعد عن بعض. وبعدين هنزل في البروبرتيز عشان اشوف لو عايزه اكبر حجمها، اكبر حجم ممكن اوصل له ايه. هنا في الاستابلايزيشن او properties اهو، هنا هكبر في الماكسيمم سايز والمينيمم سايز عشان تبقى اكبر، شكلها اكبر معايا. ماكسيمم سايز يعني اكتر مقاس عايزه الستامب يكون عليه، لما تيجي تعدلي في مقاس الفرشه وانتي بتشتغلي هتقدري هنا بتحددي المقاس اللي انتي عايزاه، اكبر حجم انتي عايزاه واصغر حجم انتي عايزاه. بس بعد ما خلاص اشتغلت وجربت السايز اللي انا عايزاه في الدروينج باد، خلاص انا كده راضيه عنها. ابدا اجرب الفرشه بتاعتي كده خلاص جاهزه. خلاص مجرد انا بدوس كليك، يعني بدوس بالقلم الشكل بيظهر عندي. بغير اللون زي ما انا عايزه، بعمل اي لون انا محتاجاه. بخفف ايدي، بيبقى القلم بيبقى الرسمه خفيفه، بدقق ايدي بتبقى مظبوطه. فهو ده الستامب اللي انا عملته.
وفي ان شاء الله هنزل لكم في الديسكريبشن في لينك لبراش تانية. البراش دي هنزلها لكم فور فري هدية، جربوها وقولوا لي رأيكم فيها ايه. ولو حابين الفكرة دي وعايزين اعمل فرش تانية ابعتولي في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك، واستنوا فيديو الاسبوع الجاي.